ايوه، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم وبركاته متابعي قناة ناصر تيفي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خوتي malgré tout الشرطة وكذا يعني حوسونا كامل ناس، ولكن حقنا باش نقدروا نديروا لكم vlog كان خاص الا بالحسون، والان كذلك نزيدوا نديروا ال possible تاعنا باش ندير لكم vlog خاص بالكناري. نبدا مع خويا لهنايا، بالمناسبة رانا 30 سبتمبر 2022 باش يقعد يعني ذاكره ال journée هذه، لان الحراش jamais يفرق خوتي. Bon نبداو بهذه، باقي لا معاود ولا الشرطة، لازم نكملوا rapide مع خوتي. هنايا عندنا c'est bon، عندنا ال femelle هذه في الجاسب، هذه ديدي شحال عندها؟ 2022 خوتي، الله يبارك ما شاء الله. شحال دارت السعر؟ شحال؟ 6.5. زيدوا لي هادو ما c'est des mâles خوتي، جاو الشرطة، نخليكم الرقم rapide ونروحوا. شحال خونا؟ 6.5. 0552 82 90 71. اذا خوتي بعد قليل خوتي، بالمناسبة شوفوا خوتنا يعني الله غير c'est dommage، راه ما كنتش هاربين هكذايا يعني صراحة، parce que عاود جات الشرطة. حنا دائما قلت لكم نقدروا يعني الشرطة تاعنا، ولكن كنا حابين نخليهم يخدموا فقط، هذا ما كان، مساكن يحبوا يخدموا. إيه معليش هكذاك، ودوك نزيد نكمل وندير لكم vlog خاص بال شوفوا خوتي مساكن كامل راهم. اذا خوتي نكملوا معاكم، يعني صراحة رانا نتنقلوا من مكان لمكان، لانه الشرطة يعني الله تكلمت مع دوكا مع يعني ال commissaire تاعهم، يعني قال لك الله خالد حاجة يعني جات من الفوق كما يقولوا، لهذا حبوا ينحوهم. قال لك حنا ماذا بينا الناس تخدم، ولكن الله غالب. معليش نكملوا خونا. هادو cinq couple، هادو ما فروخه ولا adulte داوي؟ شحال داروا السعر تاعهم؟ 700,000 خوتي، 7000 دينار يعني 350 واحد كوبله. الله خونا بارك الله فيك ويعطيك. اذا كذلك مع خونا لهنايا جاب لنا مجموعة من les perruches adultes ولا فروخ هادو ما خونا adultes، شحال داروا؟ 100,000 خوتي، 1000 دينار فقط. وخونا كذلك جاب لنا في ال calopsitte c'est des mâles، calopsitte c'est des mâles femelles هادو والله. شحال داروا خونا؟ 700,000 الكوبله، 7000 دينار يعني 3500 لواحد، c'est un prix raisonnable. خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة، c'est gentil خويا العزيز. تشوف خاوتي دوك الان رانا في la route تاع بومعطي في الطريق، جاب لنا كذلك خونا les perruches، وجاب لنا ال bec croisé، وجاب لنا les canaris ordinaires. شحال دار ال ordinaire خونا؟ Ordinaire شحال دار؟ 140,000 فقط. وال perruche شحال دار؟ كوبلا 150، ارخي دهاش كذلك 75,000 الواحد. خونا بارك الله فيك. على بالي bien sûr خاوتي. بالمناسبة شوفوا الكاجه هذه شحال شابه، حاجة قوة بزاف يعني صراحة ما تلاقيتش بها. وعندنا هنايا كوبله في الالبينو، هذه هما في ال calopsitte في الالبينو يعني ال yeux rouges. هادو ما خادمين déjà ولا jamais خونا؟ هادو ما عندهم 3 شهور زايدين عندي. D'accord، عندهم 3 mois صغار ولكن شابين، ما باقيتهمش؟ باقيين وكلش. 2022 حاجة ما شاء الله كما قال لكم خونا. يعاود يعيط لي يقول لي هكذا، هاكو تسمعوا خاوتي، قال لكم لي يدي يعاود يعيط لي يقول يعطيك الصحة، يقول لي خويا واش بعت لي؟ لا شابين شابين صراحة. دوك نشوفوا خاوتي السير تاعهم الى ساعدكم ولا تقدروا تتصلوا بخونا وتنيغوسي معاه. خونا شحال داروا دوك هذوما؟ حبيت باش الله حبيت نخدم لهم فوتو باش يبانوا شابين صحيح. بارك الله فيك خاوتي، هكذايا باش ان شاء الله يبان لكم شابين بزاف. شوفوا الله يبارك، عندهم 3 شهور هادوما 3 mois، 3 شهور وزايدين عندهم. واللي يجي نوروا له بالفيديو كاع كما قال لكم بالفيديو تقدروا تشوفوهم خاوتي، حاجة شابه بزاف. يعني كي تشوف الكاجه فقط يعني تفهم باللي خونا راه يتهلا ال maximum. وين شريتها الكاجه هذه خونا؟ وتدواش وتدواش بالخل التفاح يوميا. Ça fait plaisir راكم تسمعوا. خونا شحال اخو ال prix تاعهم هذوما؟ هذوما راني نحسب فيهم 25. 25 يعني نقدروا نقولوا شحال 250 الواحد هكذا، يعني 250 الواحد خاوتي. Bon مربي ال calopsitte انتم تعرفوا، على بالي بلي الطفلة تاعهم كذلك غالية. نخلي لكم رقم الهاتف هكذا، عيطوا لخونا ونيغوسيو معاه. ولكن انسان ما شاء الله يعني اللي راهو باين مربي، تقدروا تغارديو ال contact تاعو مليح كذلك يعني صراحة. خويا قول لي الرقم تاعك. 0 واش راك ça va؟ 0771 42 42 29 29 12. وين نلقاوك خونا؟ راني في la montagne. راه تواجد في la montagne خاوتي. اذا البينو في الشباب. خويا العزيز واش راك؟ Bon كذلك خوتي يعني خوتنا مساكن malgré tout الشرطه، ولكن هكذاك ولقاو مكان هنا، يعني هذه دلالة يعني في ايام اسبوع تكون لهنايا ça va، لهنا مخلاوهم ça fait plaisir. Bon هنايا خوتي عندنا ال Gloster في les mâles. كالوبسيت يا خويا واش راك؟ عندنا في ال baguille 2022 وعندنا les baguilles 2020 و21. جاب لي ربي تاع الجمعيه. لا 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 normal DZ، اي الله عادي. وهذه ما les femelles يا اخي، هذه ما في les femelles صح. Bon دوك نبدا في ال Gloster، شحال داروا؟ كل واحد وسمتو، كل واحد يعني من الرخيص حتى الغالي. كاين من 400 حتى 400 900 حتى 900. تعرف اذا راكم تسمعوا هذه هي السلعة عند خونا. Sinon سلعه كاينه في الدار ولا كاين غير هادو؟ كاين في الدار، عنده سلعه. خوتي نخلي لكم رقم الهاتف هكذا، اتصلوا بخونا و négocier معاه، عنده سلعه شابه. خويا قول لي الرقم تاعك. 0674 07 06 74. سمحوا لي خوتي، 06 74 ايوا 90 90 72 72 85. 85. المكان وين نلقاو خونا؟ راه متواجد في باب الزوار. خويا بارك الله فيك ويعطيك الصحه، c'est gentil خويا. خونا جاب لنا ال ordinaire. Adulte هذه ولا فروخه؟ فروخه. فروخه، شحال داروا؟ من 200 حتى 150. 200 150، هذه هي حاجة خفيفة فقط كما راكم نساعدوا الناس، الله يبارك. خونا بارك الله فيك. المصغر جاب لنا كذلك ال calopsitte، هذا sa mâle ولا femelle؟ الله يبارك. شحال داير له سومه هدايا؟ عطاو له 3500 دينار. الله يبارك. وشحال تبيعوا نتايا؟ 550. 550 الف. هنا بارك الله فيك يعطيك الصحة. خوتي مع ال calopsitte، شوفوا خوتي جاب لنا femelle واجدة حبه كيما قال لكم وسومه الارض، يدور غير بالصرف خويا. والله مات الموزايك، شحال يدير؟ شابه. شحال يدير الموزايك؟ ماشي 4.5 4 انسب ها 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 باطل ماشي موزايك الحول. هاي. هاكا تشوفوا جاب لنا لي كلش ولي سونا. لي سونا. نخدم بالصرف. بالصرف، يدور غير بالصرف، هذا ما كان calopsitte يدور في الكارت كيفاش. الله غير يدور غير بالصرف يا خويا. والصرف. ريسيفور الله يبارك. ايه اذا ندوروا عند حبيبي كذلك لهنا يا خوتي، خونا يجيب لنا غير الله راس كذلك هذايا اليوم. Bon جاب لنا ال jaspe، جاب لنا mosaïque jaune yeux rouges هكذا شابه. لا لا jaspe yeux rouges. هذا ال jaspe الابيض هذا خارج من ال jaspe ماشي موزايك. خاوتي خارج من ال jaspe ولكن بان لي mosaïque femelle شابه بزاف في ال yeux rouges. كذلك هادو في ال blanc في ال récessif هكذا. كاين واحد récessif وواحد porteur albino. Porteur albino c'est vrai parce que شوفوا la taille تاعو، il y a une différence بين هدايا مع هدايا. Baguille 2022 هديه صغيرة مازالت تكبر ما شاء الله. خوتي هذا قلت لكم بالمناسبة يعني à chaque fois يجيب سلعه ويجيب غير la race. كي نخليو لكم رقم الهاتف ما تكون السلعة هذه خوتي عيطوا يجيب لكم سلعه واحدة اخرى bien sûr. خويا calopsitte راني جاي. Bon sinon كيما ال Gloster شحال دار؟ Gloster femelle 400. 400,000. ال porteur albino شحال الحق؟ هذاك ماشي البيع. ال récessif ماشي البيع. ال jaspe ال jaspe ال jaspe كاين 700 وكاين 400. 700 و 400. في ال satiné yeux rouges 700,000 هذه شابه نقول 700,000. وال jaune intensif 7000 دينار كذلك. هذه هي يعني. واللوتينو هذوك ال yeux rouges 400. 450,000 400,000 هذه هي سلعه. خلي رقم الهاتف تاعك برك هكذا. 05 05 59 53 يعني 53 42 06 42 06. المكان فكرني راه متواجد في رويبه. خوتي قلت لكم يجيب سلعه غير الطوف يعني صراحة. نجيو عند خونا كذلك لهنايا جاب لنا ال satiné ياك خونا ال satiné الله يبارك. كوبله هذوما ولا كوبله؟ شحال داروا؟ 400 الواحد الله يبارك. هذو واش من العام؟ 7 شهور الله يبارك. 4000. انت شحال تبيعهم ان شاء الله؟ 400. يبيعهم ب 400,000 الله يبارك. خاصي 4000 دينار. تخليني ما رجعك خليه قول لي خويا مباطل. 05 41 12 45 23. المكان وين نلقاوك؟ في الكاليتوس. اذا ما توش في الكاليتوس خويا بارك الله فيك. نعاود نولي لحبيبي ال calopsitte الله يبارك. واش راك خويا بزاف بارك الله فيك. اذا ال calopsitte خوتي بالمناسبة هاوليك حبيبي الزيت يدور غير بالصرف خوتي الله يبارك. جاب لنا هنايا الميلي. الكالوبسيت والله غير نسقسيك فقط، احكي لي على المسبوق هذا العقلية كيفاش دوكا. يا يقول لك المسبوق هذا، يا المسبوق يا خويا، علاه يديروا لنا في المشاكل. Bon les mini شحال داروا فروخه؟ شوف كاين deux femelles و mâle. Deux femelles، هذه هي ال femelle، يعني نقدروا كانوا Femelle 100000. 100000 خوتي، ديروها تحضن ولا بونيشه فقط. ايوا. وت couplée femelle تاع mini تاع السوره. Sûr d'accord، هذه ما على باليش. Sinon وال mâle شحال دار ال mâle؟ ال mâle 3 ونص. 3 ونص، 3500 دينار. و les canaris واجدين. Les canaris واجدين شحال؟ 150 في الحبة à part ال mosaïque ل 180. 150 وهذيك الموزايك 180. واجدة حبه. واجدة حبه يعني. يلا وهادو هما وهادو les canaris. Les canaris 100000. و les surins 10. خاوتي كاروسي بالمناسبة يجيب سلعه يدور غير بالصرف ثاني، تقدروا تكارديو ال numéro تاعو باش عفسه هكذا يتصلوا يجيبها لكم، ولا هذه سلعه عجبتكم اتصلوا به. قول لي الرقم خويا. 0551. 0551. 11. 11. 12. 12. 03. 03. راهم تواجد. شو هذا الكناري ما يسكتش. ما يسكتش خويا، كيما قال لكم ما يسكتش كالوزيت. بارك الله فيك خويا. والله ما يسكت. يعني ça fait plaisir، وراهم هايلين يبانوا bonne santé ما شاء الله، يعني صراحه. وهذه femelle شابه. خويا واش راك العزيز؟ لاباس bien؟ الله الحمد لله، صحيت خويا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز. والله ما كاين واحد كيما ناصر، ربي يحفظك. بارك الله فيك خويا، يعطيك الصحة، c'est gentil. سير اذا خوتي بالمناسبة هامليك خاوتنا لهنايا، وين جيتونا خونا؟ جينا من تيجلابين. من تيجلابين في حومتي، يعني ابو مرداس وخاوتي تيجلابين. يعني راجل زين ومناضل وراجل ثورة. الله يبارك، ça fait plaisir. يعني بالك ما خيرتوش le jour، يعني اليوم تلبوهم الشرطة، mais معليش هذه هي. ما تبعوش اليوم حنايا ندعو لهم ربي يعوضهم. Exactement، هذه هي يا خويا، ça fait plaisir mon frère. يا خويا تهلاو في روحكم، بارك الله فيكم. ندوروا عند خونا لهنا. السلام عليكم، واش راك؟ Ça va لاباس؟ جاب لنا gabonais، يعني شتم قبيلة معك تبحر لي، normalement يبان لي tranquille هكذا، tranquille عاقل. دائما نزوميكم خاوتي بتقنية ال 4K، حاجة شابه بزاف. شوفوا شحال عنده هذا خونا؟ عامين ونص. الله يبارك. راسك يجيب راسك normal. شوفوا خاوتي يعني ça va من العضه تاعو ماشي يعني حنينه، parce que خاوتي هذا يكون يعضك عضه تاع الصح ينحي لك صباعك. الله يبارك. Sinon الهضرة يهضر شوية ولا والو؟ يهضر لا باس. والسومه شحال ساهموا فيه خونا؟ عطاو له 6، يعني 60000 دينار، 6 ملايين. البيع مازالوا بعيد خويا، وين راهو؟ قليل قلعنا مقنين. والبيع خونا شحال؟ شوية مازال شوية. تحب تخلي الرقم تاعك هنا؟ هاي والله خلي لكم رقم الهاتف هكذايا اللي intéressé يتصل. خالتي gabonais شبيب، قلت لكم العضه تاعو ما راهيش واعرة يعني. قول لي خونا. 005. 05 60. 05 62. اسمحوا لي خالتي، 05 62. 62 25. 25. 31. 31. 64. ما كان وين لقاوك خونا؟ انا هنا في الحراش. او متواجد هنا في الحراش. خوتي اللي intéressé لهذا ال perroquet يتصل. ندوروا لعند خونا لهنا كذلك. واش راك mon frère؟ اسمح لي خونا قطيتك ديك نروحها. جاب لنا كذلك chanteur d'Afrique. خويا العزيز ça va لاباس؟ كاين هذوك اللي يعيطوا. ايوا. السمانه هذه ان شاء الله كاينه. اذا راكم تسمعوا خوتي، يعني المقنين اسبانيولي حبيبنا يجيب غير المقنين. 06. 06. 73. 73. 85. 85. 25. 25. 27. 27. راحت جملة يا قداسي. الله يبارك. الديتاي هذوك خونا بارك الله فيك. نعطي حاجة على صاحبي. ندور هاي دقيقة خونا اسمح لي. هذا والله غير شيكون المقنين. الله يبارك. خوتي نكمل لكم مع ال chanteur d'Afrique باقي 2021، حاجة شابه الله يبارك. شحال سموك هذا في خونا؟ 500. 500000، 5000. راه واجد حبه. راه واجد حبه خوتي، ضربوا مع مقنينه قوة خوتي. وزاد جاب لنا كذلك femelle ساعتين هيدا femelle. الله يبارك. شحال دارت هذه؟ انا 370. 370 الف، يعني انا ندورو بالصرف. هنا تحب تخلي ال numéro تاعك؟ ما كاينش مشكل. اذا نخلي لكم رقم الهاتف خوتي. هذا راه واجد حبه اللي جاي خويا العزيز، وراه يغني مليار. وكذلك femelle هذه كذلك شابه خوتي هكذايا، اتصلوا négocier. قول لي. 07. 07. 79. 79. 18. 18. 01 08. 01 08. المكان وين؟ الحراش. الحراش خوتي تودع كما يقول حبيبي هكذا خوتي. كاليبسو. اي والله. اذا خونا جاب لنا كذلك femelle راهي باقي 2021، الله يبارك شابه. خدمت هذه déjà العام هذه ما خدمتش، عندي واحدة اخرى هنايا خدمت. هذه نوريها. والله، ولكن خوتي tranquille هكذا، caractère. مدريسيا. عقله مدريسيا، الله يبارك. خوتي، انا دائما ننصحكم، اللي يحب يخدم l'élevage يشري تاع الكاجا، parce que ما تخرجش paniquée، تخرج tranquille. لو كان دوك هذه دير لها هكذا تخبط كاع، mais هذه راهي ça va normal خوتي، راهي برا. عندها deuxième. لهذا يعني تقدر تخدم بها à l'aise. وهذا شحال داير السومه خونا؟ يا اخو عطاونا 8، 7. 7، عطاو 7000 يا دينار. اخو تسمى 12 على الحباب يا اخو. ايوا، 12 الحباب كما قال لكم خوتي، يعني مليون و200، ولكن ماشي خسارة فيها. 2020 يا اخو. 2021، وهديه قال لك هديه خادمه. جبدوها الخويا. هديه كذلك راهي باقيه، قال لكم خادمه العام اللي فات هكذا. خادمه ومعيشه وموكله يا اخو. دوك هديه راهي في السقاط خوتي، يعني لا لا. ماشي ما مشكل. بقالهاش. تعاود. بركك، فاهمني؟ صحيح. تسمى من la bagarre مع المال بزاف. اي والله. وهذا شحال دارت هذه خونا؟ هذه ما عطاونيش، ما جبتهاش يا اخو. ما جبتهاش، يعني. راني مخليها على جا واحد اللي يسحب معرفة. صحيح. يلا، ولا واحد ما قريتهم انا ماشي براوي، انا قاعد exagérer. ابي وحده خادمه نبيعوها باش نبيع له confiance يا أخو. ماشي مشكل. فهمتني. معليش نخليو الرقم تاعك، ماشي problème. لا لا يا اخو، numéro téléphone. ماشي اللي مشكل. حب يجي هوني في الحراش في الروديو. راهو في الروديو ما خوتي في الحراش. mon frère، c'est gentil. الله بارك الله يعاونك. فيك. وندورو، merci beaucoup يا عزيز. ندورو عند خونا كذلك، جاب لنا ال ordinaire، الله يبارك. سيدي، mâle femelle هذوما؟ زوج les mâles، زوج les femelles. زوج les mâles، زوج les femelles، وشحال داروا؟ 150. 150 باطل خوتي. يعني كنت نقول لكم انا بوداور خيداش في الكناري ال ordinaire، ولكن حراش كذلك. خويا ربي يرزق، بارك الله فيك. من صغر خويا، صح خويا، راه داك اللي جابنا لي. اذا نختموا معكم الفيديو مع خونا، جاب لنا porteur شباب وجاب لنا femelle agate opale ثاني شابه ما شاء الله. شوف، عندها واحد la couleur هايلة هذه، اللي يخبطها مع ال satiné تخرج قوة صراحه. هذه شحال دارت خونا؟ هذه 400. 400 الف، 4000 دينار. وال porteur شحال دار؟ 350. 350 الف. هكذا خوتي، يعني شفتوا مع المشاكل اللي صراو اليوم، ولكن معليش، انا رانا في الدولة تاعنا لازم ن accepter. اذا نقول لكم تهلاو في رواحكم. قناة ناصر تي في تحييكم، سلام. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.